اسمو اب تشويس ني غوم تيرون تي اب تشويس هو سيروف اري هو او تشس في شانيينه بارك الرب يا جميع قوات الرب سبحيه وزيده علوا الى الابد. نيجوم معناها القوات، انتي اب تشويس معناها الذين للرب، هوس معناها تسبح او تسبحها. باركوا الرب يا جميع قواته خدامه العاملين مرضاته، مزمور 103:21. من الأمور اللائق ذكرها يا ربي أنني أشعر بقداسة وسمو عمل التسبيح وتقديم البركة لإسمك القدوس، فأنا أصلي وحول القوات أو جنود الملائكية التي تخدمك وتحمل عرشك وتقدم لك دوما التسبيح اللائق. وإن كنت لا أستطيع أن أراهم بعيني، إلا أنني بالإيمان موقن تماما أنهم يحضرون أثناء تسبيحي لك، فأتمتع بشركتهم المقدسة ومعيتهم ومعونتهم ومساندتهم في تقديمي لخدمة وذبيحة التسبيح. فلا تحرمني يا رب من هذه الشركة الآن وفي الدهر الآتي. آمين.